السلام عليكم، رمضان مبارك. اليوم غنشارك معكم الطبيله نتاع تاني يوم في رمضان. هنا غنصايب مجموعه من المملحات بعجينه وحده وبحشوات مختلفه. عندي هنا 2 زلايف نتاع الدقيق، غنضيف ليهم الملح، نضيف ايضا ملعقه كبيره خميره الخبز، بياض بيضه، نضيف كذلك 2 معالق كبار زيت الزيتون. العجينة يعني رائعة بالنسبة للمملحات، ممكن تصايبي منها مجموعة من مختلف المملحات. نضيف الزيت، نجمع العجين بماء دافئ ونضيف الماء تدريجيا حنا كنعجنو حتى كنحصلوا على عجين يكون كيتلاصق في اليدين، يعني تكون العجينة لينة بهذا الشكل. ندهنوا العجين بالقليل من زيت الزيتون ونغطيوه ونخليوه يختمر بين ما كنطيبوا الحشوات. هنا بالنسبه للحشوه الاولى عندي بصله مقطعه مربعات صغيره، عندي ايضا 2 حبات من الجزر اللي حكيتهم بشكل طولي بهذا الشكل، عندي ايضا القليل من صدر الدجاج، عندي 2 حبات من لاكورجيت مقطعين بشكل طولي، ايضا عندي 3 الفصوص نتاع الثوم، غنضيفو 3 المعالق كبار زيت الزيتون او زيت المائده يعني على حسب الرغبه، ونديرو هاد المقادير يتشحروا فوق النار، ونوضعو الخضر اللحم فوق النار حتى كيدبالو على هاد الشكل. غنضيفو التوابل، عندي هنا الملح، غنضيفو ايضا ملعقه صغيره تحميره، ايضا نضيفو نصف ملعقه صغيره ابزار او فلفل اسود، نضيفو ايضا ملعقه صغيره خرقوم، ملعقه صغيره سكنجبير. غنخلطوا العناصر جيدا. هنا كنضيفوا القليل من القزبر ومعدنوس، نضيفوا ايضا 2 مثلثات الجبن وملعقه نتاع صلصه الطماطم، ممكن ايضا تعوضوها بصلصه البيتزا. ونخلطوا مزيان هاد العناصر هذه. اصبح الحشوه ديالنا جاهزه. هنا بالنسبه للحشوه الثانيه عندي هنا القليل من صدر الدجاج، عندي 2 فصوص نتاع الثوم، قزبر ومعدنوس، عندي ايضا بصله مقطعه مربعات صغيره، نضيف الزيت، نضيف ايضا توابل، عندي هنا ملح، فلفل اسود، قليل من التحميره، البزار وسكنجبير والخرقوم. نشحروا مزيان الدجاج مع البصل حتى كيدبالو. بهذا الشكل يصبح الدجاج عندي جاهز. هنا بعد ما خمر ليا العجين نقسمه الى نصفين، ناخذ النصف الاول فوق طاولة العمل، غادي نطلق العجين يكون رقيق، نحاول نطلق العجين يكون رقيق بهذا الشكل. وناخذ الحشوة تاع الجزر والقرع ونوضعوها بهذا الشكل هذا في وسط العجين، طريقة سهلة وبسيطة.
ناخدو القليل من الزيتون مقطع دوائر، الزيتون الاخضر ايضا غنضيفوه بهذا الشكل. عندي ايضا القليل من الجبن الساندويتش غنضيفوه ايضا بهذه الطريقه. وغنتنيو العجين بهذا الشكل هذا، ونقطعه باي مرشم عندكم. ممكن تستعملوا كأس، ممكن تستعملوا، انا عندي هنا هاد القطعه هذه غنقطع بها بهذا الشكل. هنا نحاولوا نلصقوا الجوانب الا كانوا تحلوا. عند النوع هذا الشكل الاول تاع المملحات غندهن له الوجه ديالو بالقليل من صلصه الطماطم، ونوضع له قليل من الجبن الفوق وندخلها للفرن. بالنسبه للشكل الثاني غنقطع كويرات خبيزات نقرصهم بهذا الشكل هذا، نقرصهم يكونوا رقاق. ناخذ صلصة البيتزا نوضعها في الوجه بهذا الشكل هذا. نضيف ايضا قليل من الدجاج اللي شحناه مع البصل بهذا الشكل، قليل من الكاشير اللي قطعناه مربعات صغيرة. يعني الحشوة كتبقى اختيارية. عندي هنا ايضا نضيف قليل من الجبن، عندي هنا جبن موزاريلا، قليل من الزيتون الاخضر. هكا كيكونوا الميني بيتزا ديالنا واجدين. ندخلوهم ايضا للفرن. بالنسبة للشكل الاخر غناخذ قطعة وغنقطع دوائر من العجين بهذا الشكل هذا، ونوضع القليل من صلصة البيتزا، ونوضع ايضا القليل من الجبن الساندويتش، ونوضع القليل من الحشوة نتاع الجزر والقرعة بهذا الشكل هذا، ونضيف القليل من الزيتون الاخضر، ونحاول نجمع اطراف العجين بهذا الشكل. يعني طريقة سهلة. يعني هنا كنوريكم مجموعة من التشكيلات اللي ممكن تعتمدوها. هنا نديرو شكل اخر، ناخذ قليل من الصلصة ونديرو ايضا القليل من الحشوة، قليل من المورزانيلا بهذا الشكل، وغنتنيوها على شكل هلال بهذا الشكل هذا. يعني هذه الشكل اخر. ناخذ الفرشاة ونحاول نغلقوا الجوانب بهذه الطريقة هذه. هذا هو الشكل الاخر. هنا عندي مقلة ديال الكفتة مع لاصوص، درست عليها البيض، وغنضيف القليل من الفريت، يعني فطور سهل لجوج الاشخاص. بهذا الشكل. هذا هي الطبيلة ديالنا كتجي على هذا الشكل. يعني هادو هما المملحات كيجيو هذه الطريقة. عندي هنا ايضا سلطة، ايضا العصير. يعني طبيلة عادية وبسيطة. نتمنى يكونوا هاد الوصفات نالوا الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة باش توصلوا بكل جديد.